بنياتي وليداتي اللي تصاب بهذا المرض، الله ينجينا وينجيكم بهذا الزكام وهذا البرد، ومشات ليه يعني مشى ليه الصوت، مشى ليه الشم، مشى ليه يعني الذوق، كيضرو الراس، عنده البلغم عامر، عنده الكحه الشديده، المناعه كنحس بها نزلت لي. جبت لكم واحد الوصفه عباره عن مستخلص مضاد حيوي طبيعي غادي يقضي لكم على هذه المشاكل كلها. وديروا هذا المستخلص ان شاء الله ديال المضاد الطبيعي اللي درتو لكم، غادي ديروا اسره كامله، كل اسره كامله غدير هذه الوصفه، وان شاء الله غادي المناعه تطلع ليها. بهذه الوصفه ان شاء الله غادي يكون شفاء تام. بغيت منكم بنياتي غير تنشروها لاي مريض، ولكم الاجر والثواب، والله يشافي كل مريض ان شاء الله، يا ربي تشافيه وتعافيه، وهذه الوصفه تكون السبب في علاج كلشي بنياتي ووليداتي اللي تصابوا بهذا الزكام وهذا المرض. بنياتي خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، وتكونوا نتوما بخير وعلى خير بنياتي. وشكرا لبنياتي كلكم اللي دعيتوا معايا وكتبتوا كومونتات زوينين وتعاليق زوين كتدعوا معايا بالشفاء. شكرا بنياتي، والحمد لله راني تشافيت والحمد لله بالدعاء ديالكم. وايضا نطلب بنياتي لانكم محتاجين ليا باش ندير معكم الوصفات. كتجيو تعاليق كثيره بنياتي الوصفات الطبيعيه، وفي درت لكم وصفه طبيعيه في القناه الاخرى وتفاعلوا معها. ويا خالتي كلشي الوصفات اللي درتيهم اثناء المرض ديالك ونجحوا معاك شاركوا معنا، ضروري تشاركوا معنا، لان بزاف المتتبعات والمتتبعين والناس محتاجين هاد الوصفات، لانهم راه كاين هاد المرض كيدور. يعني راه هاد النزله ديال البرد راه قضات على الكبير وقضات على الصغير وقضات على الناس بزاف، ومحتاجين هاد الوصفات طبيعيه احسن من الوصفات ديال الصيدليه، لان الصيدليه راه الناس عياو بهاد الدواء ديال الصيدليه، انهم عنده واحد الخطوره ديالته، كداوي حاجه وكتخسر حاجه. لا باس الواحد يدير الوصفات اللي كانوا كيديروا جدودنا. واليوم وليداتي جيت درت لكم غنجي ندير لكم واحد الوصفه ايضا اللي غادي نشاركها مع بنياتي اللي درتها اثناء المرض ديالي، اللي هي واحد الوصفه ما نقولش لك راها مثابه مضاد حيوي طبيعي من مواد طبيعيه اللي عندنا في المطبخ ديالنا. غندير لكم واحد الوصفه كتقضي على هذا الفيروس ديالنا وهاد النزله، يعني كتنقي الصدر ديالنا من الميكروبات ومن الفيروسات، وايضا كتعطينا واحد القوه وواحد المناعه، كتقوي لنا المناعه ديالنا باش نقضيو مناعتنا، هي نعطيوها القوه باش تقضي لنا على المرض. وايضا هاد الوصفه ما كيديروش على الامراض، يديروا حتى اللي صحاح باش يتقووا المناعه ديالهم وما يتصابوش بالعدوى. اذا كان عندكم في المنزل مريض يديرها، ويديرها حتى للصحيح، حتى الصحيح اللي باقي ما تعاداش يديرها معاه باش يتفادى انه يتعادى، باش هذاك المناعه ديالو كتطلع. دير الاسره كامله ان شاء الله هاد الوصفه، غير تابعوا معايا من الاول الى الاخر ان شاء الله. ونطلب ربي لبنياتي ووليداتي كلهم اللي كيشاهد هذا الفيديو وكان مريض كنطلب ليه الشفاء العاجل، واللي شاف هذه الوصفه ديالتي يديرها وينشرها لجميع الامراض، لهم الاجر والثواب. وما تنساوش البارطاج للفيديو، ايضا اللايك للفيديو بنياتي باش يشوفوا عدد كثير من المشاهدين. بسم الله على بركة الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. غنبداو إن شاء الله بالمكونات لهاد الوصفة اللي غتكون عبارة على مشروب. إن شاء الله غتكون مشروب طبيعي مضاد حيوي طبيعي من داكشي غتقضي لنا على كل المشاكل. أولا كنحتاجو بصلة حمراء، وكتعرفوا البصلة الحمراء راها فيها مضاد حيوي طبيعي، وفيها كتليق لهاد البرد وهاد النزلات ديال البرد، كتحيد الميكروبات من الصدر وكداوي من داكشي. هاد البصله الحمراء ضروري تاخذوها حمراء، غناخذو منها نصف ديالها ان شاء الله بحال هكا. غناخذ على النصف هاد البصله هي اللي غناخذ بحال هكا، هي نص بصله وغنقيها ان شاء الله. هانتوما غنقيها وغنقطعها وغنديرها في هذا الميكسور، هذا الخلاط الكهربائي. دوكا بعد ما نقيتها وغسلتها غنقطعها عشوائيه، غنقطعها في هذا الكاس ديال الخلاط بحال هكا.
غنقطعها عشوائي لان غنجيب المكون الثاني هو الثوم الاحمر. الثوم الاحمر غناخذ واحد الفص ثوم. فص الثوم يكون شويه كبير بحال هكا، هذا الفص بحال هكا هي غناخذو وغنقيه وغنقردو مع البصله. بعد ما نقيتها غنقردها حتى هي، نقردها عشوائيه بحال هكا. اش غندير ثاني ان شاء الله؟ غندير ناخذ الحامضه. ها هي حامضه تكون خضراء بحال هذه. هاد الحامضه تكون مغسوله، غنقطع النصف ديالها بحال هكا. لان الحامض الليمون الحامض راك عارفينو فيه فيتامين سي. فيه فيتامين سي تيقضي على هاد الفيروس، وايضا كيرفع حتى المناعه. غنحيد هاد العظومه بحال هكايا وغنحيد ليها هاد القشره الخارجيه بحال هكا كلها. غنحاول نحيد هاد القشره الخارجيه، والماء ديالها نحاول نديرو في وسط من الخلاط باش ميضيعش ليا الماء بحال هكا. غير تبعوا بنياتي، الطريقه راها مفيده. كلشي هاد المكونات اللي غنديرهم مكون كيكمل المكون. هانتوما غنحيد العظومه كلهم ما نخليهمش ونقطع. نزيد واحد المكون اخر هو الزعتر. ماشي زعيطه، الزعتر اللي كتكون الورقه ديالته كتكون غليظه بحال هكايا. غنزيد واحد المعلقه صغيره ديال الزعتر بحال هكا. وايضا غندير العسل الحر. العسل الحر راك عارفينو يكون ديال الاعشاب. انا عندي ديال الكاليبتوس. نتوما شوفوا اي عسل يكون عندكم يكون حر طبيعي. ناخذ منه معلقه كبيره. هاد المعلقه كبيره راها دواء. بالنسبه لهذا غتكمل لينا هاد الوصفه. غتجي واعره هاد الوصفه من داكشي. غنزيد واحد المكون اخر وهو زيت الزيتون. زيت الزيتون غناخذوا منه 2 معالق كبار. 2 معالق كبار تاع زيت الزيتون. المعلقه الاولى والمعلقه الثانيه. صافي هادو هما المكونات ان شاء الله. وغادي ما نزيد لا ما لا والو، غنمشي نطحنهم. نحاول نطحن هاد المكونات كاملين مزيان. هانتوما غنطحنو بدون ماء كما قلت لكم، بدون نقطه اي نقطه ماء ما ديروهاش. هانتوما بنياتي تعمدت باش نوريكم الطحين، لان الطحين مهم. ما طحنته بدون نقطه ماء باش نطحنو ونبقاو شويه بشويه نخليو ونحلوا الماكينه ونحركوها بواحد المعلقه ونجمعوها حتى نبقاو نطحنو بشويه حتى كطحن لينا مزيان، تطلق لينا هذا المستخلص. هذا راه مستخلص مركز ديال الوصفه. علاش حنا صبرنا عليها؟ لان علاش باش نديروا الماء، لان باش ناخذوا مركز ديال العناصر. هذا المركز العناصر هو اللي بغيناه. هانتوما كتشوفوا كيفاش كتولي. ودوكا هذا المركز ديال العناصر هو الدواء ديالنا ان شاء الله، اونتيبيوتيك المضاد الحيوي ديالنا. اش غنديروا بنياتي؟ شوفوا حيت كتشوفوا البصله الحمراء هي اللي عطات هذا اللون الاحمر. غنصفيوها باش ما يبقاوش لينا شي حاجه اللي هي عالقه. ان شاء الله انا غنصفيها. غنجيب واحد الزلافه ونجيب صفايه وغنصفيو العناصر. هانتوما كتشوف
واللي عنده يعني طحان يدوي بلونجور يطحن به. هذا هو الكميه اللي حصلنا عليها. واخا كتشوفوا هذه الكميه غتستعملها الاسره كامله، غداوي بها كلها، اللي صحيح ولا اللي مريض غادي يديرها. ودوكا غادي نحولها لواحد الكاس باش نحتفظ به، وعاد غنوريكم ان شاء الله كيفاش غتستعملوه. هي النتيجه اللي خديت من هذا المستخلص من الوصفه. هانتوما كتشوفوا كيفاش تيكون خاطر. علاش ما درتش الماء؟ باش نحصلوا على هذه الخصوريه. والماء غنوريكم امتى غتستعملوه، لان هذا المستخلص ان شاء الله ديروا بهذا المستخلص اللي غادي نوريكم، غديروا الاسره كامله، يعني اللي مريض ولا اللي صحيح. اللي مريض غطلع عليه المناعه، وغادي ان شاء الله يصح وتقضي ليه على كل شيء المشاكل اللي عنده، يعني تنقي الصدر ديالو، تحيدي ديك التلخيمه اللي كنقولوا، داك البلغم اللي كيكون خايب كتخرجوا ليه، كتنقي الصدر ديالو مزيان وكتحيد ليه كلشي المشاكل. وايضا اللي صحيح باش يعني يتفادى ما يتعاداش، ياخذ المناعه وباش ما يتعاداش. كلشي الاسره تاخذ من هذا المستخلص. هذا المستخلص راه زوين بزاف. غادي ديروه في كاس الماء دافي، في كاس ديال الماء دافي غديروا 2 معالق في كاس ماء دافي لكل واحد. غادي ياخذ كاس بحال هذا. غنوريكم بنياتي كاس ماء دافي. علاش ما درناش الماء؟ غنديروا كاس الماء دافي يكون دافئ بحال هكايا، وغياخذوا المريض اي مريض ولا اي صحيح كما كيكون، وتاخذوا 2 معالق بحال هكايا. هانتوما غنوريكم 2 معالق غيداو في الكاس ماء دافي. هانتوما غنوريكم ديروا في الكاس الماء دافي، وتشرب قبل النوم. قبل ما تمشي للفراش ديالك كتخلطوا كتشربوا، وبلا ما تحلي والو، لان حنا درنا العسل الحر. هذوك راه بنين وحلو، بلا ما ديروا لا حلاوه ولا والو، ما ديروا لا عسل لا والو. غتخلطوا بحال هكايا. نتوما كتشوفوا كيفاش كيولي، ويشربوا المريض ويشربوا الصحيح ويشربوا اي واحد من الاسره باش يتفادى ما يتعاداش. ياخذ هذا الكاس يشربوا قبل النوم، يعني دافي، ما يكونش سخون ما يكونش بارد، يكون دافي ويشربوا وينعس. اخر حاجه قبل النوم، اخر حاجه ياخذ هذا الكاس. ايضا كتقضي حتى على السعال. لا عندك السعال ما كتخليش السعال الشديد. وايضا كترجع حتى الذوق والشم الا مشالك، الذوق والشم مشالك. وايضا حتى اللي كيكون عندك شي سخانه ولا ضر في الراس ولا شي اي حاجه اللي كتكون عندك في الصدر ديالك كيضرك، يعني كيتسمى ضيق التنفس في الصدر ديالك، راه كينقي الصدر ديالك ما يخليش فيه ضيق التنفس. وغاداوموا عليه المريض، غادي يداوم عليه مده اسبوع. غادي يكون ان شاء الله شفاء تام. تكون هذه الوصفه معتمده عندكم ان شاء الله. وهذه درتها انا بدور ديالي وشاركت معكم من ضمن الوصفات اللي غنشارك معكم ايضا مستقبلا ان شاء الله. من ضمن هذه الوصفه راها زوينه، كتطلع المناعه من داكشي. نتمنى بنياتي نكون عطيتكم الوصفه الرائعه ان شاء الله، اللي غادي ان شاء الله بهذا المستخلص اللي عطيتكم، بهذه الوصفه ان شاء الله غادي تقضيو على هذا المرض نهائيا، وغترفعوا بها المناعه، وغادي ان شاء الله يتشافاو كل مريض. ونتمنى كاع بنياتي وليداتي اللي مرض الله يشافيهم ويقعد لهم ويساعدهم، ويكون ان شاء الله بالشفاء ان شاء الله. وهذه الوصفه ان شاء الله تكون سبب في شفاء كل المتتبعات ديالي اللي كنحبكم وكنموت عليكم. خوتي وخواتاتي كاملين كنحبكم وكنموت عليكم بنياتي كاملين. غير تابعوا الوصفات اخرين ان شاء الله غنشاركهم معكم ان شاء الله. ما تنساوش بناتي انشروها ولكم الاجر والثواب ان شاء الله. والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.